صورها بتغيش. جبات الصفا حماه. 21/6/2011. اطلاق النار، دبابات، دبابات. هجوم على تشييع جنائز. مقبرة الصفا. حماه. حماه جسر المزارب. 6/2011. بعيدة الدبابة، ما مبينة كثير. لا تسب سيف، لا تسب. مقبرة ما بيجوز. لا اله الا الله يا زلمة، لا اله الا الله، يلعن الجابطة. الله اكبر. بالهواء بالهواء، نحن ما بينا البناء ما بيأثر، بس ديروا بالكم ما يجي من الفتحة من هون. زين كريم، خلي الجوال هون. زين.